هيك صور صور. نحن الآن عند الظاهرة يام يام شتينك التي تخطت كل ظواهر المجتمع، وقد كان يلا يلا please على السريع، تعوا يلا دوبي نزل من هون، يلا فوتوا. تستقبلنا بلهفة، إنها غير قادرة على الانتظار وسندخل معها. يام يام شتينك، في البداية أخبرينا عن عمرك. مش هون مش هون، يلا تعوا تعوا، عن جد ماني مصدقة انكم وصلتوا، تعوا please. بناء على رغبة يام يام شلينك سنذهب معها إلى حيث جهزت ركنا لإجراء المقابلة. تعوا تعوا. بلهفة، بشوق، بنار الانتظار سوف نبدأ حلقتنا مع يام يام شلينك بعد لحظات قليلة. يام يام وينك؟ ليه ما عم توشك؟ كيف بتعمل معي interview؟ هون؟ ايه هون، محشورة قد بنعملها هون. أعزائي المشاهدين، سوف نبدأ المقابلة مع يام يام شلينك. لك اي عم تضربني؟ كيف بدي اعمل معك interview هيك؟ وهكذا ينتهي لقاؤنا مع الظاهرة يام يام شلينك في هذه الحلقة الاستثنائية. يام يام، بتحب تضيفي شيء؟ لوين؟